مرحبا، أهلا وسهلا فيكم بقناة طبخة فرح. طبختنا لليوم مثل ما شايفين رز عالدجاج. بس بدي منكم تشتركوا بالقناة طبخة فرح وتفعلوا زر الجرس، ما تنسوا تعملوا لي كتير لايكات على هذا الفيديو وتعملوا share لرفقاتكم حتى يشوفوا طريقة الرز عالدجاج. وهلأ رح نبلش. عندي طنجرة بدي احط زيت قلي، في عندي مكسرات، فيكم تحطوا كاجو، لوز، بنقليهم بالزيت. أنا عندي هون كاجو. هلأ بنصفيهم من بعد ما قليناهم. نفس الزيت اللي استعملته بالكاجو بدي ارجع احطه بالطنجرة واستعمله مرة تانية لحتى اقلي اللحمة المفرومة. منرش هلأ قرفة، بهار حلو، ومعلقة ملح. وأنا هون عندي رز خروف، بحط معلقة صغيرة. هيك بلشت اللحمة تتقلى منيح منيح. هلأ بدي سقط الرز. أنا عندي هون كبايتين رز، لكل كباية رز بنحط كبايتين مي، بنحركن منيح. ومنغطيهم، وهيك صارت الأكلة جاهزة. نسكبها بالصحن. وأنا قبل عندي دجاج مسلوق حطيتهم على الوجه وطيبين كتير. صحتين. جربوا هيدي الأكلة على طريقتي واكتبولي بالتعليقات. ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. bye bye، بشوفكم فيديو جديد.